كم l'équipe خوتنا، الحلقة الاخيرة تاع triangle d'or خوتنا تبدا غدوه ان شاء الله الحد حتى نهار الخميس. المحلات في زوج مفتوحة غدوه ان شاء الله. ها كل ال solde خوتنا. عندنا ال pantacourt زارا هذا les tailles من 30 حتى 38 ب 100,000 خوتنا، 100,000 خوتنا. المحل تاعنا حيسكروا affaire 20 يوم ونعاودوا نروبرينيكم بقوة خوتنا. pantacourt jean زارا هذا راه ب 100,000، بضاعة متوفرة في المحلات في زوج، غدوه الحد في زوج مفتوحين خوتنا. pantacourt هذا خوتنا كامل ب 100,000. غدوه ان شاء الله الحد رانا مفتوحين من 9 حتى 9. عندنا تريكو هذا خوتنا les tailles من S ل 2 XL 50,000، 50,000. عندنا شورت تاع les poches زارا 100,000 خوتنا، les tailles من S حتى ل 2 XL. هذا خوتنا كامل ب 100,000. هذا تاع الترك خوتنا. عندنا هذو les modèles تاع la Chine، سلعه ما شاء الله 100,000 خوتنا. عندنا des articles خوتنا مش غادي لكم في الفيديو parce que باش ما يجيش فيديو طويل، راه كاينه السلعة الحانوت كامل راه solde خوتنا. الشورت هذا كامل ب 100,000. même pantacourt تحت الركبة راه disponible خوتنا، تبع الفيديو الاخر. شورت هذا كامل ب 100,000. عندنا ال champion هذا les tailles الكبار disponible خوتنا 100,000 ثاني. البيما خوتنا هذا ثاني فيه les tailles كبار 100,000 خوتنا. هذا خوتنا المونكلير تاع la Chine 100,000. عندنا الجوناش هذا خوتنا تاع فرنسا فيه les tailles صغار 100,000 خوتنا، 100,000. خوتنا عندنا هذا تحت الركبة ب 100,000، les tailles فيه من 30 حتى ل 34. عندنا خوتنا pantacourt في ال lycra خوتنا في لاكوست تاع la Chine best qualité ب 150 خوتنا. خوتنا هذا qualité المخيره اللي يدور في ال marché ب 150,000، سلعه تاع la Chine خوتنا. عندنا في لاكوست وعندنا في الايدن بارك 150,000. كما قلنا خوتنا المحلات يفتحوا من نهار الحد تاع غدوه ان شاء الله خوتنا حتى اليوم الخميس، ونسكروا 20 jours نعاودوا نوريكم بقوة باذن الله. هادو les modèles كامل ب 150. pantacourt تاع lycra هذا خوتنا في الشورت ب 150,000. هادو كامل 150,000. راه 20 فرين ال pantacourt jean. عندنا pantacourt هذا خوتنا les tailles من 30 ل 38 150، 150,000. وكاين تاع 100,000 150، les tailles من 30 ل 38. هادو les modèles خوتنا كامل 150. عندنا الموديل تحت الركبة خوتنا ثاني 150 تاع la Chine، les tailles فيه من 30 حتى 34 خوتنا. هذه اللي في السلة هنا كامل ب 100,000 خوتنا. عندنا claquettes هذه بخوتنا راهي كاينه غير في المحل تاع البرج 50,000 خوتنا. هذه يزي تاع la Chine 50,000، هذه كامل 50,000. ومرحبا بكم عند تريونغل.